مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وسلم. وبعد، إخوتي في الله، فحي الله تعالى هذه الوجوه الطيبة، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم الذي جمعنا في هذا المجلس المبارك أن يجمعنا مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، إنه سميع قريب. إخوتي، ما زلنا في حديثنا ومدارستنا لكتاب الشمائل المحمدية للإمام أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه. وكنا قد توقفنا في الدرس السابق عند الحديث ذو الرقم 52 من طبعة تحقيق الشيخ محمد عوام رحمه الله تعالى. فقال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى ورضي الله عنه، قال: حدثنا قتيبة حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان ابن قثيم أو خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن خير أكحالكم الإثمد يجلو البصر وينبت الشعر. نحن قلنا في الدرس السابق فوائد الإثمد، أن الحبيب صلى الله عليه وسلم ذكر لنا مسألة البصر، يجلو البصر أي يقوي البصر، وينبت الشعر. نص الفقهاء أو الشراح بالأحرى على أن إنبات الشعر يقصد به شعر العينين أي رموش العين، والله تعالى أعلم. الإمام القسطلاني اعتبر هذا الإثمد أنه خير أكحالكم بالنسبة للعين إذا كانت مريضة، هذا خصصه على اعتبار. وأما غير ذلك فهو لم يعتبره يعني أنه من أفضل الأكحال إلا لاعتبار المرض. إذا كانت العين مريضة فخير دواء لها كحل الإثمد. وقلنا أيضا إن الإثمد له لونان، أسود وأحمر، وهو على ما درج بين الناس. ثم قال: حدثنا إبراهيم بن المستمر البصري حدثنا أبو عاصم عن عثمان بن عبد الملك عن سالم عن ابن عمر قال رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. إذا الحديث صارت يعني بروايات كثيرة عن ابن عباس وابن عمر، وأيضا عن جابر بن عبد الله أيضا، وابن عباس في رواية أخرى. أكثر من 3 صار من الصحابة رضي الله عنهم رووا لنا مسألة الإثمد، سيدنا جابر وابن عباس وابن عمر. ثم قال: باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا الفضل بن موسى وأبو تميلة وزيد بن حباب دون تشديد عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قميصا بالفتح. القميص ما هو؟ يقول الإمام الباجوري رحمه الله تعالى: القميص
اسم لما يلبس من المخيط الذي له كمان وجيب يلبس تحت الثياب. نحن نسميه في الآن، يسموه العرب القميص الداخلي، هذا اسمه الآن مستحدث يعني. ولا يكون من صوف، لا يكون من صوف. طبعا إنما كان أحب اللباس إلى الحبيب عليه الصلاة والسلام لأنه أستر للبدن من غيره، كما نقل ذلك الباجوري رحمه الله، وقال لأنه أخف على البدن ولابسه أقل تكبرا من لابس غيره. عندما يكون لباسك خفيفة قليلة كيف لن تتكبر، لن تجد نفسك، أو لن تجد النفس أصلا، هي لن تجد شيئا تتكبر به. والله تعالى أعلم. طبعا ورد أن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم لم يلبس سوى قميص واحد، ورد ذلك. ثم قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي حدثنا أبو تميلة عن عبد المؤمن أيضا عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يلبسه القميص. يقول الإمام الترمذي قال: هكذا قال زياد بن أيوب في حديثه عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة، وهكذا روى غير واحد عن أبي تميلة أو تميلة مثل رواية زياد بن أيوب. وأبو تميلة يزيد في الحديث عن أمه وهو أصح. هذا كلام الإمام الترمذي. ثم قال: حدثنا عبد الله بن محمد بن الحجاج حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي عن بديل يعني ابن ميسرة العقيلي أو العقيلية عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت: كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ. الرسغ هو المفصل ما بين الكتف وما بين الساعد، إلى الرسغ. ثم قال: حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث حدثنا أبو نعيم أو نعيم حدثنا زهير عن عروة ابن عبد الله بن قشير عن معاوية بن قرة عن أبيه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في رهط من مزينة. مزينة قبيلة من مضر. إذن قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من مزينة لنبايعه وإن قميصه لمطلق، أو قال: زر قميصه مطلق. قال: فأدخلت يدي في جيب قميصه صلى الله عليه وسلم فمسست الخاتم. لمس خاتم النبي عليه الصلاة والسلام. هنا قلنا أن مزينة قبيلة من مضر. عندما قال في رهط، الرهط يعني في رواية 13 جاءوا، وفي رواية أو إلى 40 كما قال ذلك الباجوري. لنبايعه أي على الإسلام، وإن قميصه لمطلق، المقصود طوق القميص مطلق أي غير مزرور بل محلول. فأدخلت يدي، هنيئا له، لمس جسد الحبيب صلى الله عليه وسلم. فأدخلت يدي وإن قميصه لمطلق أي طوق قميصه مطلق محلول الأزرار أي غير مزرور بل محلول. قال: فأدخلت يدي في جيب قميصه صلى الله عليه وسلم. أدخل يده في جيب قميص الحبيب صلى الله عليه وسلم. طبعا الطوق قلنا المحيط بالعنق، فهو أدخل يده من هنا إلى الخلف ليمس خاتم النبي عليه الصلاة والسلام. لماذا؟ للبركة، ليتبرك رضي الله عنه وارضاه.
قال فمسست الخاتم هنيئا له. ثم قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى حدثنا عبد بن حميد حدثنا محمد بن الفضل حدثنا حماد بن سلمة عن حبيب بن الشهيد عن الحسن عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج وهو يتكئ على أسامة بن زيد عليه ثوب قطري قد توشح به فصلى بهم، أي صلى بالناس. هنا الثوب القطري هو نوع من البرود اليمنية يتخذ من القطن، وفيه حمرة وأعلام مع خشونة، أي نوع من حلل جياد. هذا كلام الإمام باجوري رحمه الله. تحمل من بلد بالبحرين اسمها قطر. الآن أصبحت البحرين دولة وأصبحت قطر دولة في هذا الوقت، والله أعلم. قبل كانت دولة واحدة، إما أن تكون البحرين تابعة لقطر أو قطر تابعة للبحرين، والله أعلم. لكن الآن قطر دولة لوحدها للعرب، والبحرين دولة، والكويت دولة. هذه كلها صارت دول مستقلة. نسأل الله تعالى أن يوحدهم من جميعا إن شاء الله، ويوحد جميع المسلمين. قد توشح به أي وضعه على عاتقيه فوقه، أو اطبع به كالمحرم، يعني كالإحرام، لبسه كما يلبس الإحرام، والله تعالى أعلم. أو خالف بين طرفيه وربطهما بعنقه، والله تعالى أعلم. هذا كلام الإمام باجوري. يقول: وقال عبد بن حميد قال محمد بن الفضل سألني يحيى بن معين عن هذا الحديث أول ما جلس إلي، فقلت: حدثنا حماد بن سلمة فقال: لو كان من كتابك، فقمت لأخرج كتابي، فقبض على ثوبه ثم قال: أملله علي فإني أخاف ألا ألقاك، فأمليته عليه، ثم أخرجت كتابي فقرأت عليه. لا نريد أن نفصل في كلامهم لكي نسرع فيما يفيدنا إن شاء الله. هذه مسألة بين الرواة، أنه ممكن أن لا ألقاك حدثني قبل أن أموت، حرصهم على حديث النبي عليه الصلاة والسلام. ثم قال: حدثنا سويد بن نصر حدثنا عبد الله بن المبارك عن سعيد بن إياس الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا استجد ثوبا سماه باسمه ثم يقول: اللهم لك الحمد كما كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. إذا استجدت ثوبا أي إذا لبس جديدا، سماه باسمه أي عمامة أو قميصا أو رداء أو جبة أو غير ذلك، كان يلبس النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا. طبعا ما المقصود بذلك؟ يقول الإمام الباجوري رحمه الله تعالى: أجيب بأن القصد من ذلك إظهار النعمة والحمد عليها، يعني الحمد لله الذي كساني هذه العمامة أو هذا القميص أو هذه الجبة. تمام؟ لماذا؟ يظهر النعمة ويحمد الله تعالى عليها. اللهم لك الحمد كما كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له. خيره أي بقاءه ونقاءه والخير الذي صنع لأجله، ونقاءه والخير الذي صنع لأجله فيما يتعدى، يعني أي التقوي به على الطاعة وصرفه فيما يرضي الله سبحانه وتعالى، كما نقل ذلك الباجوري. ثم قال رحمه الله تعالى: حدثنا هشام بن يونس الكوفي حدثنا القاسم بن مالك المزني عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحوه، أي نفس الحديث.
ثم قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام حدثنا أبي عن أبي قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يلبسه الحبر بوزن عنبة. يقول الإمام باجوري برد يماني من قطن محبر أي مزين محسن، والظاهر أنه إنما أحبها لليلها وحسن انسجام صنعتها وموافقتها لجسده الشريف صلى الله عليه وسلم، فإنه كان على غاية النعومة واللين فيوافقه اللين الناعم صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ثم قال حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الرزاق حدثنا سفيان بن عون عن أبي جحيفة عن أبيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بريق ساقيه صلى الله عليه وسلم. هو رآه في بطحاء مكة في حجة الوداع، عندما قال كأني أنظر إلى بريق ساقيه هو نظر إلى الحلة الحمراء التي كانت تصل إلى نصف ساقي الحبيب عليه الصلاة والسلام، لمعانها أظهر البريق أظهر ساقي النبي عليه الصلاة والسلام كأنها تبرق، كأن ساقي النبي عليه الصلاة والسلام تبرقان، لكون الحلة كانت إلى أنصاف ساقي الحبيب عليه الصلاة والسلام. الآن الحبيب عليه الصلاة والسلام رأينا أنه لم يرتدي لباسا واحدا، لكن نأخذ حكما، لبس يمانيا ولبس قطريا بالنسبة للقطري، وسيأتي معنا الآن رواية إن شاء الله أظن رومية، لباس الرومية، واللباس الرومي من الشام، لأن في ذلك الوقت كانت بلاد الشام يسكنها الروم تحت حكم الروم، فإذا قيل أنه من الروم أو كذا يقصد به بلاد الشام شامية، وقد تأتي رواية بردة شامية نفس معنى بردة رومية، المعنى واحد، لأن الروم كانوا يسكنون بلاد الشام. ثم قال حدثنا علي بن خشرم حدثنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال ما رأيت أحدا من الناس أحسن في حلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إن كانت جمته لتضرب قريبا من منكبيه، أي خصلة الشعر كما قلنا قريبا من منكبه صلى الله عليه وسلم تصل. ما رأيت أحدا من الناس أحسن في حلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنيئا لهم رؤية الحبيب صلى الله عليه وسلم، والله هنيئا لهم، لو أنهم فقط رأوه، إذا كانت رؤيته تجعلهم يتكلمون في جماله صلى الله عليه وسلم، فقط رؤيته جعلتهم يتكلمون في جماله، فكيف بأخلاقه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. ثم قال حدثنا محمد بن بشار أنبأنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا عبيد الله بن إياد عن أبيه عن أبي رمثة قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعليه بردان أخضران. طبعا الإمام باجور رحمه الله تعالى ينقل من القاموس المحيط معنى ثوبان أخضران ثوب مخطط بخطوط خضراء، الله تعالى أعلم. قال طبعا هو يعلق ذلك فلا بد له من دليل أن سيقعد ذلك التفسير. قال لما علمت من أن البرد ثوب مخطط، فتعقيبه بالخضرة يدل على أنه مخطط بها، مخطط بالخضرة وليس لونه أخضر، ولو كان أخضر بحتا لم يكن بردا، هذه فائدة والله تعالى أعلم. لو كان لونه أخضر كاملا لما سمي بردا، والله أعلم. ثم قال حدثنا عبد بن حميد حدثنا عفان بن مسلم حدثنا عبد الله بن حسان العنبري
عن جدتيه دحية وعليبة عن قيلة بنت مخرمة قالت رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعليه أسمال مليتين كانتا بزعفران وقد نفضته. وفي الحديث قصة طويلة. الآن الأسمال جمع سمل وهو الثوب الخلق. في القاموس قال كل ثوب لم يضم بعضه إلى بعض بخيط بل كله نسج واحد. إذا كان نسجا واحدا قطعة واحدة فهذا يسمى سمل. كانتا بزعفران أي كانت المليتان مصبوغتين بزعفران وقد نفضت الأسمال الزعفران ولم يبق إلا الأثر القليل. طبعا لأنه ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام النهي بلبس الزعفران، ورد هذا، فكيف نجمع؟ قال الإمام الباجوري رحمه الله تعالى فلبسوا لهاتين المليتين أو مليتين لا ينافي نهيه عن لبس المزعفر، لأن النهي محمول على إذا ما بقي لون الزعفران براقا، هذا النهي، بخلاف ما إذا نفض وزال عن الثوب ولم يبق منه إلا الأثر اليسير فهذا لا حرج فيه، هذا ليس منهيا عنه، الله تعالى أعلم ورسوله صلى الله عليه وسلم. ثم قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا بشر بن المفضل عن عبيد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالبياض من الثياب ليلبسها أحياؤكم وكفنوا فيها موتاكم فإنها من خير ثيابكم صلى الله عليه وسلم. عليكم بالبياض أي إلزموا لبس البياض. طبعا أجمل من ناحية الألوان، الأبيض يأتي في المرتبة الأولى ثم الأخضر ثم الأصفر لما ورد عن الحبيب صلى الله عليه وسلم، هذا نقله الإمام باجوري. ثم قال رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم البسوا البياض فإنه أطهر وأطيب وكفنوا فيها موتاكم. مسألة تكفين الأموات لأن الميت يلقى الملائكة عندما يأتونه. الله فإنها أطهر أي أنظف لأنها تحكي ما يصيبها من الخبث فورا إذا جاءها شيء يظهر عليها، ليس كما في الألوان الأخرى. ثم قال رحمه الله تعالى حدثنا أحمد بن منيع حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة حدثنا أبي عن مصعب بن شيبة عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات غداة وعليه مرط من شعر أسود، وفي رواية أسود، سنأتي الآن للتفصيل. خرج من بيته صلى الله عليه وسلم ذات غداة. العرب عندما تقول ذات غداة قد تطلق على ذات يوم بمعنى ذات يوم أو ذات ليلة، قد تطلق هذا عند العرب. عليه مرط، المرط كساء طويل واسع من خز أو صوف أو شعر أو كتان يؤتزر به، نقل هذا الإمام باجوري رحمه الله تعالى. الآن صفة أسود أو أسود ضبطت بالفتح وبالضم. إذا كان بالرفع أسود فهي صفة المرط، تمام؟ يعني صار مرط أسود. وأما إذا ضبطت بالفتح فهي صفة الشعر، شعر أسود. والله تعالى أعلم ورسوله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم.
ثم قال رحمه الله تعالى: حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبيه عن الشعبي عن عروة بن المغيرة عن شعبة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لبس جبة رومية ضيقة الكمين. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. قوله لبس جبة رومية أي لبسها في السفر، هذا كلام الإمام باجوري. ثم قال رحمه الله تعالى ورضي الله عنه: باب ما جاء في عيش رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد بن سيرين قال: كنا عند أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعليه ثوبان ممشقان بالتشديد من كتان، فتمخط في أحدهما فقال: بخ بخ يتمخط أبو هريرة في الكتان، لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وحجرة عائشة رضي الله تعالى عنها مغشيا علي، فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي يرى أن بي جنونا وما بي جنون وما هو إلا الجوع، رضي الله عنه وأرضاه. عندما قال ثوبان ممشقان مصبوغان بالمشق، هذا معناه، وهو الطين الأحمر. الكتان معروف. عندما قال بخ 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 بخ، هذه عند العرب تستعمل لشيئين: إما في حالة الرضا أو حتى في حالة السخط أو الإنكار بالأحرى. بخ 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 تستعمل كما أنتم تستعملونها في اللغة الأردية، وهو أنتم تقولون هكذا مدحا، لا أدري إذا كنتم أيضا تستعملونها إنكارا في نفس الوقت، لكن عندنا بخ بخ يعني كما أنكم تقولون واه هكذا. وتستعمل الإنكار بمعنى ينكر على نفسه. بخ بخ، أنا الآن أتمخط في ثوب كتان، طبعا هو يعني يعز يعني لأنه لبس الكتان، الآن صرت ألبس الكتان وقد كنت، ويقول لقد رأيتني يخر علي، أي كان يغشى علي، يغمى علي ما بين منبر النبي عليه الصلاة والسلام وحجرته، يغمى علي حتى يجيء الجائي فيضع رجله على عنقي. كان من عادة العرب إذا وجدوا رجلا يصرع ظنوا أن به مسا أو جنونا أو غير ذلك، لكي لا يؤذيهم إذا أرادوا أن يوقظوه كانوا يوقظوه بقدمهم. هذه قديما يعني كان يعني بقدم، لكي يخاف إذا لمسه أن يضربه أو يمسك به، فيخافون يعني من نزعة الجنون، فكان بقدمه يوقظه يعني خوفا منه يعني. فيجيء الجائع فيضع رجله على عنقي فيرى أن بي جنونا، يعني هو يظن أن مجنون، وما بي جنون وما هو إلا الجوع. كم كانوا جائعين، كم جاعوا لأجلنا رضي الله عنهم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم. نقف هنا بإذن الله تعالى. وصلنا عند قوله حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي، هذا الحديث نقف عنده بإذن الله تعالى لنكمل في مجلس قادم بإذن الله تعالى. إلى هنا نقف، ونسأل الله تعالى أن يكرمنا وإياكم بالقبول وصحبة الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وأعد علينا بعوائدك الحسنى يا كريم. اللهم تقبل منا ما كان صالحا، وأصلح منا ما كان فاسدا، وأصلح فساد قلوبنا يا مصلح الصالحين. اللهم أصلح فساد قلوبنا يا مصلح الصالحين. اللهم أصلح فساد قلوبنا يا مصلح الصالحين. تول أمرنا يا كريم، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. نسألك اللهم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا
وعافنا واعف عنا واغفر لنا وتجاوز عن سيئاتنا. إلهنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا وطهر لنا قلوبنا ونور لنا وجوهنا. ربنا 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 اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم ارزقنا الإخلاص في أعمالنا وعلمنا وأحوالنا يا رب العالمين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأرباب الحقوق علينا، ولمن علمنا ولمن وصانا بدعاء الخير، وارحم بفضلك كافة أموات المسلمين أجمعين. صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. حق لا إله إلا الله محمد رسول الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم